المغرب كان حدث ياسر exceptionnel. على الاخر، معناتها الاستقبال نتاع المغاربه. ويا رفيق، اكثر حاجة شدت انتباهي هي الكياسات نتاعهم. نثبت نلقاش حفره، نلقاش حاجة منقوبه في الكياس، نلقاش poteau ما يخدمش. ملا المغرب وملا هي ومحلاها كي جابوا امهاتهم، حاجة تعمل 66 كيف. ونحن خويا رفيق ان شاء الله. وشفنا في المغرب استقبال جماهيري كبير وكبير جدا وشعبي للأسود، أسود الأطلس. فرحة كبيرة واستقبال مشرف لهم، فرحانين بالجنود اللي بعثوهم لكأس العالم. الرئيس، الملك المغربي عفوا، زاد كان في استقبال أسود الأطلس، شيء اللي خلى برشا توانسة تتفاعل وتقول غيظتنا على رواحنا. فما اللي قال رانا احنا، واللي وصل رسالة حب يوصلها للملاعبية توانسة ويقول علاش مش انتوما؟ كي تشوفوا هكا شنو تحسوا؟ الصورة اللي يحب يبيعها ويسوقها في المغرب، الصورة متاع العائلة، الصورة متاع الأمهات، الصورة متاع زوجات اللاعبين هي اللي كانت من القدام واللاعبين هما التالي. معناتها رسالة انه كان ما جاوش الامهات هذم، ما جاوش الزوجات هذم، ما كانوش اللاعبين يوصلوا للمستوى اللي وصلوا له. وصوره راي باش تقعد راسخة في اذهان العالم الكل، الصورة بتاع حكيمي كيفاش يبوس في امه، الصورة بتاع بوفال كيفاش هبط امه للملعب وقعد يشطح معاه. معناتها الحقيقة الصورة باش تبقى راسخة الى ابعد درجه. الحاجة.